السلام عليكم. تقريبا كده الشاب ده واخد تحدي بينه وبين نفسه انه يضحكنا. قبل ما نسمعه احب اقول له لو كررت شبهة الاحرف السبعة اللي انا نفسي اجبتك عنها قبل كده مرتين، لو كررتها مرة تاني هتحتفظ بالكاس مدى الحياة. تحس والله انهم مفاليس، نفس الشبهة يكررها ويعيد فيها. ومن يومها فإن هذا المصحف وهذا القرآن موحد معصوم ومحفوظ لا اختلاف فيه، منقول بالتواتر سمعا ونطقا وتلاوة. ومن الآخر كده مفيش غير المصحف اللي بين إيدك النهاردة. هذه مغالطة اسمها مغالطة رجل القش. المسلم لا يقول بهذا الكلام. مش بنقول أنه لا يوجد غير المصحف الذي بين يديك اليوم، لا نقول هذه الكلمة أصلا. عندنا أكثر من قراءة وكلها نزلت على النبي صلى الله عليه وسلم، وعندنا مئات الآلاف من المسلمين يحفظون القرآن القراءات العشر. فعندنا مصحف حفص، مصحف ورش، دي حاجات الأطفال عندنا عارفينها. فأنت تنسب لنا ما لم نقله ثم تعمد إلى تخطئة ما نسبته لنا، دي مغالطة رجل القش، سترومان فالسي. وتاريخ القرآن ومخطوطاته أي ملحد بسمعه يتكلم عن تاريخ القرآن أو مخطوطات القرآن بيفصلني، بجد بيفصلني. بحس إن أنا بستمع لإنسان من عالم موازي. مخطوطات القرآن كتاب صوتي متواتر النقل وليس كتابا ورقيا اختفى ثم اكتشفنا مخطوطاته فجأة. يعني هل هذا وقت تضحكنا فيه؟ لم يتوقف سند القرآن الصوتي المتصل من النبي صلى الله عليه وسلم وحتى الساعة في أي جيل من الأجيال على الإطلاق، بل في كل جيل يتضاعف العدد عن الجيل الذي قبله. فكل حرف في القرآن الكريم طريقة نطقه منقولة بالسند الصحيح المتصل بل والمتواتر من فم النبي صلى الله عليه وسلم، نقلها عشرات الصحابة إلى آلاف التابعين، وهذا السند متصل حتى الساعة. ليس فقط نوع الحرف ب ت ث، لا، طريقة نطق الحرف نفسها منقولة بالتواتر. المد، الغنة، الإدغام. والله ولا أنت عارف مد ولا غنة، أنت من خلفية مسيحية. إيه اللي دخلك في هذه التفاصيل؟ مصر تضحكنا، مصر تبين عظمة القرآن، مصر تبين جهود هذه الأمة في حفظ كتاب ربها. القرآن كان وما زال كتابا صوتيا حتى الساعة بالسند المتصل. فالمسلم المعاصر يأخذ القرآن من فم شيخه، وشيخه أخذ القرآن عن شيخه وصولا إلى الصحابة ثم النبي صلى الله عليه وسلم. وهذه كلها صور إجازات بالسند المتصل لشيوخ معاصرين عن شيوخهم صعودا إلى الصحابة ثم النبي صلى الله عليه وسلم. وفي كل قرية ومدينة هناك عشرات الحاصلين على هذه الإجازات. ولن تستطيع أن تحصل على إجازة في القرآن من غير النقل الشفاهي لكل حرف في القرآن الكريم. ولا يتم طباعة المصحف في أي بلد إسلامي إلا بعد أن يقوم بمراجعته أهل الأسانيد ممن تلقوا النقل الشفاهي. فالاعتماد في نقل القرآن كما يقول ابن الجزري على حفظ القلوب لا على حفظ المصاحف. قال لك مخطوطات. الملحدين العرب بينقلوا عن مستشرقين، هؤلاء المستشرقون عندهم حقد على الإسلام. طيب هذا المستشرق بيضحك على الغرب اللي مش عارف حاجة عن ديننا ويبدأ يصور لهم القرآن وكأنه نقش حجري قديم اكتشفناه فجأة. والغرب اللي بيصدق هؤلاء المستشرقين ما يعرفش ان احنا عندنا مئات الآلاف من الحاصلين على إجازة نقل الفم للفم بالسند المتصل لكل حرف في القرآن، لكل حركة ونغمة وغنة وشدة. ما يعرفوش هذه المعجزة والنعمة التي نعيش فيها. تيجي انت بخيبتك تنقل عن هؤلاء المستشرقين، بل وتنقل هذا الهراء بيننا. يا ابني لا يصدقك إلا مجنون لا يعرف شيئا عن الإسلام. والمشكلة بتزعله لما بنضحك على هذا الهراء اللي بتقولوه. طيب ما انتوا والله تستاهلوا. شوفوا النكتة الجاية واحكموا أنتم بأنفسكم. وقدرت أوصل لأكتر من 26 مصحف مختلف. 26 مصحف مختلف موجودين في السوق النهاردة وممكن تشتريهم. عندك مصحف طريقة الشطبية لابن كثير برواية قنبل، ومصحف المدينة المنورة، ومصحف ورش، ومصحف خلف برواية خلف عن حمزة، ومصحف هشام ابن عمار، ومصحف يعقوب، ومصحف الكسائي، ومصحف الأصبهاني برواية ورش عن الإمام نافع، ومصحف خلف العاشر، ومصحف أبي جعفر برواية حفص عن عاصم. مش بقول لكم عامل تحدي إنه يضحكنا؟ دخلك القراءة
في الرواية في الطريق. لما انت ما تعرفش حاجة في أصول علم القراءات، ما دخلك بهذه التفاصيل؟ تلميذ القراء السبعة اسمه صاحب رواية، وتلميذ صاحب الرواية اسمه صاحب طريق. ما نسب عن الآخذ من الأئمة السبعة القراء فهو رواية، وما نسب للآخذ عن الراوي وإن سفل فهو طريق. طبعا انت فاكر سفل دي شتيمة. لما أنا أقول أقرأ القرآن برواية حفص عن عاصم من طريق الشاطبية، مش معنى كده إن هذه 3 مصاحف مختلفة. دي اسمها معرفة طريق السند بينتهي عند من الأئمة السبعة. خلينا سهلها لك. القراء السبعة زي نافع راوياهما قالون وورش، عاصم الكوفي راوياهما حفص وشعبة، أبو عمرو البصري راوياهما الدوري والسوسي، وهكذا. وكل رواية من هؤلاء له طرق، له تلاميذ، فكلهم في الآخر بيصبوا فين؟ في الأئمة السبعة. فكل المصاحف بكل القراءات تعود لهؤلاء الأئمة السبعة بالقراءات العشر. فأنت فاكر إن كل طريق عن نفس الراوي مصحف مختلف عن مصحف الطريق الثاني، وهذا لجهلك بألف باء علم قراءات. مصر تضحكنا. والنكتة الكبرى يقول لك في آلاف الاختلافات بين هذه المصاحف، واضحك كما تحب. آلاف الاختلافات بين هذه المصاحف. طبعا المستمع اللي عقله عقل عصفور زي هذا الملحد يقول لك ياه، آلاف الاختلافات، ما هذا الموضوع؟ كل كلمة فيها مد بتتيح صور مختلفة من القراءة. في مدود تقرأ مد بحركتين أو 4 أو 6. أدينا طلعنا 3 اختلافات في كلمة واحدة. اضرب بقى كم كلمة في كل سطر في القرآن فيها مدود؟ آلاف. عرفت معنى كلمة آلاف الاختلافات يا عقل العصفور؟ الرحمن الرحيم حركتين، الرحمن الرحيم 4 حركات، الرحمن الرحيم 6 حركات. ده اسمه المد العارض للسكون. ينفع أعمل المد بأي صورة من دول. شوف انت كام مد عارض للسكون في القرآن؟ كثير. مد تاني اسمه المد المنفصل. في طريق الشاطبية يقول لك المد المنفصل 4 حركات، يا أيها الناس. إنما طريق طيبة النشر يخيرك يقول لك قصر المنفصل حركتين، يا أيها الناس، أو 4، يا أيها الناس. فكل قارئ بيأخذ وجه معين، والنبي صلى الله عليه وسلم أقر كل هذا. فلما تحسب عدد الكلمات اللي فيها مدود بأوجه قراءتها المختلفة هتلاقيها طبيعي آلاف. فهذه أوجه قراءة مش اختلافات يا عقل العصفور. للأسف المستشرق الذي ينقل عنه هذا الملحد واللي هنتكلم عنه بعد شوية، هذا المستشرق اللئيم ضحك على الغرب اللي مش فاهم حاجة وقال لهم هناك آلاف الاختلافات بين المصاحف. والله بتخلي طالب ابتدائي بيدرس قراءات يضحك عليك. لكن بصراحة انت بتلفت نظرنا لنقطة مهمة، اننا لابد ان نصحح صورة الاسلام للغرب. علينا ان نزيل هذا التدليس الاحمق الذي يفتعله بعض المستشرقين في الغرب. المهم خلاصة هذا الكلام عشان الموضوع الجاي خطير، أن كل هذه المصاحف تنتمي إلى الأئمة السبعة بالقراءات العشر. لكن أنت حضرت الطرق وافتكرت أن الطرق حاجة غير الرواية غير القراءة، وهذا لجهلك بأصل هذا العلم. افتكرت أن دي مصاحف غير بعضها. لكن أنا أريد أن أقدم معلومة تفيد المستمع، ألا وهي ما هو الفرق بين الأحرف السبعة والقراءات العشر. ورد في البخاري ومسلم لما سمع عمر بن الخطاب رضي الله عنه، لما سمع هشام بن حكيم يقرأ سورة الفرقان، وجده يقرأ قراءة غير القراءة التي أقرأه إياها الرسول صلى الله عليه وسلم، فأخذه إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فأمر صلى الله عليه وسلم عمر أن يقرأ، فقرأ عمر، فقال النبي صلى الله عليه وسلم هكذا أنزلت. ثم أمر هشام أن يقرأ، فقال صلى الله عليه وسلم هكذا أنزلت. ثم قال إن هذا القرآن أنزل على 7 أحرف، والحديث متواتر. فالنبي صلى الله عليه وسلم علم الصحابة القرآن بالأحرف 7. كل مجموعة صحابة يعرفون حرفا، والضحى والضحي أحرف صحيحة كلها شاف كاف، وكلها وردت عن النبي صلى الله عليه وسلم بالسند المتصل. فيأتي التابعي اللي هو تلميذ الصحابة فيأخذ سورة معينة عن مثلا ابن مسعود بحرف، ويأخذ سورة أخرى عن صحابي آخر كأبي بحرف آخر، فيجمع بين حرف ابن مسعود وحرف أبي لوجه في القراءة يختاره ويعلم به تلاميذه. فيسمى هذا الاختيار بين الأحرف، هذه السورة بحرف
وتلك السورة بحرف، يسمى هذا الاختيار بالقراءة، ومن هنا ظهرت القراءات العشر. إذن فالأحرف السبعة هي المتضمنة في القراءات العشر، واليوم عندنا مئات الآلاف من المسلمين يحفظون القرآن بالقراءات العشر. طيب هل هذه الأحرف السبعة هي فقط اختلاف مدود؟ اختلاف طريقة نطق بعض الحروف؟ هذا هو الأصل، لكن هناك بعض الكلمات القليلة تختلف من حرف لآخر. هنذكر مثالين على هذا الأمر بعد شوية. وهذه الكلمات القليلة التي تختلف بين هذا الحرف وذاك أيضا منقولة بالتواتر من فم النبي صلى الله عليه وسلم بالسند المتصل حتى الساعة. المفروض برضو ما يكونش عندنا إلا مصحف واحد موحد فقط لا غير. ده سؤال جميل، إزاي عندنا هذه القراءات العشر وهذا العدد الكبير من المصاحف في حين أن مصحف عثمان مصحف واحد؟ طبعا هذا سؤال جميل لأنك جاهل بأصول هذا العلم، أحسن تفرح ولا حاجة. عثمان رضي الله عنه لما جمع المصحف لم ينقطه، لم يضع عليه النقط التي على الحروف. واحد يقول لك هذا طبيعي لأن التنقيط لم يظهر إلا في مرحلة تالية، وهذا خطأ. التنقيط للحرف العربي كان موجودا قبل عثمان بن عفان رضي الله عنه. دي مخطوطة بتعود للعام 22 هجرية، العام 22، يظهر فيها التنقيط جليا. وعندنا أثر ابن عباس أن عامر ابن جدرة وضع التنقيط في زمن مبكر جدا، فتأخر تنقيط القرآن في مصحف عثمان حتى يتيح قراءة القرآن بالأحرف. طيب ما في قراءات حتى بدون التنقيط مش هينفع، زي مثلا قوله تعالى ومن يتولى فإن الله هو الغني الحميد، لكن في قراءة أخرى ومن يتولى فإن الله الغني الحميد. وهذا هو المثال الأول على اختلاف في كلمة بين قراءة وأخرى. كلتا القراءتين منقولة بالتواتر بالسند الصحيح المتصل من فم النبي صلى الله عليه وسلم، متواترة سمعا ونطقا ولفظا وتلاوة من فم النبي صلى الله عليه وسلم إلى الصحابة. فماذا يفعل عثمان رضي الله عنه حتى يستوعب القراءتين في مصحفه؟ موضوع التنقيط لن يكفي. قام عثمان رضي الله عنه في المصحف الذي كتبه للمدينة والشام بجعلها بقراءة ومن يتولى فإن الله الغني الحميد، وفي المصاحف التي أرسلها للآخرين ومن يتولى فإن الله هو الغني الحميد. وبالتالي فكلتا القراءتين مثبتتين في المصحف العثماني. فمصاحف عثمان تثبت القراءات بوجوهها. قال ابن عبدين القرآن الذي تجوز به الصلاة بالاتفاق هو المضبوط في المصاحف الأئمة التي بعث بها عثمان إلى الأمصار، وهذا هو المتواتر جملة وتفصيلا. ثم أنت لا تنتظر مصحفا حتى تعرف كيف تقرأ القرآن، فأنت لن تعرف القراءة إلا بالنقل الشفاهي. ولذلك عثمان كان يرسل مع كل مصحف مقرئ يقرئ الناس القرآن بهذه القراءة أو تلك. بدون النقل الشفاهي لن تعرف القراءة الصحيحة المنضبطة. وخير مثال على ذلك هذا الملحد ده معاه المصحف المنقط المشكل، ومع ذلك ومع شدة حرصه إن محدش يغلطه، شوفوا كيف قرأ هذه الآية ونادوا يا مالك ليقضي علينا ربك، ونادوا يا مالك ليقضي علينا ربك. ما نطقش كلمة واحدة صح، ولا كلمة من الكلمات الأربعة في الآية نطقها صح. ولو سمع طفل صغير يقرأ القرآن هيضحك، هيقول له يا عمو أنت مش بتعرف تقرأ. إذن حتى التنقيط والتشكيل لا يكفيان لمعرفة كيفية نطق الحرف القرآني، فهذه معرفة تنال بالمشافهة. وفي أحكام نطق في القرآن مستحيل تعرف تجيبها حتى بالسماع، لازم تشوف شفاه من يقرأك القرآن، زي الإشمام. طبعا انت لو عارف اشمام يعني ايه ما كنتش عملت هذه الحلقة. للمسلمين ان يفتخروا بحفظهم لكل حرف قرآني. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. ونفس القصة في سورة محمد آية 4 والذين قتلوا في سبيل الله، ده مصحف حفص. مصحف ورش بيقول غير كده، والذين قاتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم. تاني، مين اللي عملهم محفوظ؟ الذين قاتلوا يعني حربوا وشاركوا في القتال، ولا الذين قتلوا يعني استشهدوا في الحرب وضحوا بنفسهم؟ طيب ما هذه بعض حكم نزول هذا الكتاب على 7 أحرف. غير التيسير على اللسان العربي، التيسير على اللهجات العربية، في حكم أخرى لهذه الأحرف: زيادة معنى، إضافة فائدة، دفع توهم. يعني أنت بتطرح الشبهة وترد على نفسك. الاتنين عملهم محفوظ، الذين قتلوا
والذين قاتلوا، فأنت بقتالك للكافرين سواء قتلت أو لم تقتل أجرك محفوظ، ولا يلزم أن تقتل حتى يحفظ أجرك. فهذا الحرف قاتلوا لدفع توهم وإضافة فائدة، فلا يلزم أن تقتل حتى يكتب أجرك. وده المثال الثاني لكلمة تختلف من حرف لآخر. والله أوحى لنبيه بالقراءتين، القراءتان متواترتان سمعا ونطقا وتلاوة. قتلوا وقاتلوا كلتاهما منقولة بالتواتر، لم ينزل كتاب من السماء فيما أعلم بأكثر من قراءة سوى القرآن الكريم. وفي هذا بيان لعظمة هذه الأمة وكيف حرصت على كتاب ربها كل حرف بطريقة نطقه بأوجه قراءته.